مش جايين بكره، بكره اجازه. الاجازه على طول يا حبايبي، اطلع روح. ماشي يا حبيبي، بس خلاص اخدت الاجازه في التحقيق. صوري والله اخدنا الاجازه. هو في امتحانات ثانيه؟ احنا بعدين بس ما عندناش حاجه خالص. خلي بالك كلكم في امتحانات يا حبيبي، لسه احنا مالنا، احنا الحكومه يا ابني الحكومه. يعني اجازه النهارده عشان اقول يا بنت عمي. I'm gonna rock it, just.